والسلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ جايكم بحلقة جديدة، ان شاء الله تعجبكم. طبعا اليوم جايكم ب map باركور، واتمنى تنزلون تضغطون زر ال like وزر الاشتراك واهم شي الجرس وتعلقون او تحمسونا نظل نسوي مقاطع فيديو وننشرها لكم. شباب، بس خلينا نسوي دنيا الصبح. انا نسوي على هاي، صح؟ اي، على هاي. شباب، خلينا نموت ونرجع من البداية، لان اني وصلت لنا قلت خليني اسوي مقطع. اي، هنا شوف شباب، هذا من البداية. شباب، هسه خلينا شو نسوي؟ سبب شنو شباب؟ شباب، انا دائما اعلس، اغلس، ما اعلس، بس خلينا نسوي هيك ونسوي هيك ونسوي هيك ونسوي هيك. شباب، قمز على هاي وبعدين نصعد على هاي. شباب، ما نقدر، يعني ما يعني هاي قد تضوجني، هاي الفقرة هاي قد تضوجني. لا، مو قبل. What؟ خرب اني، خرب اني، خرب اني. صعدناه شباب، خرب اني، بس بقى بس اقول خرب اني. هاي نقمز على هاي وبعدين ندير وجهنا هيك وبعدين نقمز هيك وبعدين من هنا نوقف وانتقال، تعيين نقطة الانتقال، بعدين نوصل هنا وبعدين هنا. نقمز هنا، و like واشتراك وتعليق واهم شي الجرس. وهنا شكرا على المشاهدة. وهنا نسوي هيجي وبعدين شو نسوي؟ تعيين نقطة الانتقال، بعدين نركض هيجي وبعدين هيجي وبعدين نصعد على هاي، وبعدين هنا، بعدين يقول تعيين نقطة الانتقال، وبعدين هنا وعلى هاي البلوكة، بعدين على هاي وبعدين على هاي، وقف، وبعدين على هاي. اي شباب، وهنا تعيين نقطة الانتقال. يا شباب، شو نسوي قبل؟ نسوي اقمز. اي صح، وقع أد. شباب، هنا ندوس. اي صح، هنا عوفوا هاي، خلينا نصعد من هنا ونصعد من هنا. شباب، لازم نصعد من هناك على ذيك، شوفوها. أو لا، هسه شو نسوي؟ ننتقل، نسوي هيجي. ها، ليش؟ عشان تقدمت. انتقل، سوي هيجي. هلو شباب، ما ادري والله هالمرة ايه ما مسوي شي. لا، لا تتقدم. اي، هم زين شباب، هسه نصعد من هنا ونصعد على هذه. باركور اصلي، يعني شايفيني باركور اصلي. شوف شباب، ماما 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 ماما. هسه شو؟ تعيين نقطة انتقال، بعدين نروح هنا، نروح نشيك على القزاز. اي، ما شيكت على القزاز ماله والله. المهم نصعد على هاي، وهنا متنا، وبعدين ننتقل، نسوي هيجي. شباب، هاي مو غش، والله مو غش هاي. يعني انتو شباب، بس اذا موت يرجعك بالبداية، يعني شو؟ يعني شلون؟ ما بغلطان بشي، يرجعك بالبداية ليش؟ ايه، هم زين. لا لا لا، ما يصير، هاي نقطة هاي معناها غش. نقمز على هاي. يوبا يما، شباب، هاي صعبة. اي، هم زين، هم زين. او هلا هلا هلا. عبرنا شباب، نصعد على هاي. شنو هاي الصعوبة؟ نصعد على هاي وبعدين على ذيكي وبعدين ننزل هيجي وبعدين نصعد على هاي وبعدين نسوي هيجي وبعدين نسوي هيجي. الله، بعدين نسوي هيجي وبعدين نسوي هيجي. شنو شباب؟ يوبا، صعدنا شباب. شنو هاي؟ لك شنو هاي؟ سوينا ميزانية، نروح على ذيك. هم زين وهم زين شباب، والله صعبة، والله كله صعبة. اقمز. لا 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 لا، قيد اعرف هاي شلون، قيد اعرف هاي شلون شباب. لا لا لا، ماكو هيك حكي. شنو هاي؟ صدق كذي لازم اخاف اصعد على هاي قبل اقمز لي فوق، مو صح شباب؟ شوف والله، خلينا نشوف، جرب. اي والله صحيح. اي صحيح. انتقل شباب، هاي صعبة صعبة، خاف تضوجون، يعني انا راح اكمل لان لما انا افوزها لا تضوجون شباب، بس المهم بس افوز عيونكم، اليوم افوزها. لا، انتقل شباب، والله صعب، باركور صعب، باركور صعب. ان شاء الله يا رب نفوز، ان شاء الله يا رب نفوز. شباب، شنو هاي؟ لك هاي شنو هاي؟ لك هاي شنو؟ نوز، هاي شنو هاي؟ لابد انت غلط بالاول. ليش هاي؟ ليش هاي؟ ليش شباب؟ صعبة، انتم قاعد تشوفون، يعني صعبة، كلش صعبة. ليش شباب؟ ليش وقف؟ ليش وقف؟ ما نجيت بسرعة. سوق شباب. دوز، بعدين جو، وبعدين على هاي، وبعدين على، وبعدين نسوي. تدرون تبيها صعبة، يعني نسوي شيء، انتقل، وبعدين نسوي شباب. اي، تعالي ننتقل شباب، والله صعبة ادرون. اي، بعدين على هاي، اي، هاي نقطة انتقال. السؤال شنو شباب؟ سؤال يعني لكم شباب. لا لا، اعتقد كمز. Yes، شنو قصدك؟ يجوز اصعد على ذيك، شنو السالفة؟ ما قاعد افتهم. على هاي وبعدين على هاي، اي صحيح، يجوز هيك. عقب خليني اعيد تعيين. شوف شباب، انا اعرف نفسي. انتقل، لا، انتقل. خرب اني شوف، تعذروني، خاف تضوجون يعني. ايه، انتقل. لو لو لا، انتقل. شباب، مستحيل شباب، والله مستحيل. هاي شنو شباب؟ بس وقف، بدي افتهم. نوقف، خلنا نصعد عليها. ليش ما نصعد عليها ونسوي؟ هاي وين اطلع اني شباب؟ راح ارجع احاول اعبرها، يعني مستحيل واحد يجي يعني. لا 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 لا، استغفر الله. انا ما ادري، خلينا نجرب. لا يوهو يوهو شباب، والله مستحيل. هاشمية، بس هي جزء الأخيرة، جزء الأخيرة. Yes yes، go. عبرتها شباب، عبرتها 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 شباب. يعني عليكم الله، هاي ما عليها like واشتراك وامشي الجرس، وبعد شنو؟ like واشتراك وامشي الجرس. ايوه، هاي هاي شباب، ونسوي شي واخيرا فزت، واخيرا فزت. صعب والله شباب، صعب، كله صعب. ما انتم شفتوه يعني بالقوة عبرته. يلا شباب، لا تنسون ال like والاشتراك، تضغط الجرس، واهم شي تعلقولي وتضغطون جرس. يلا شباب، مع السلامة، ولا تنسون تقولوا لي يعني هذا يسمونه. ال skin مالتي حلو لو لا. اذا مالتي ال skin حلو ابقى عليه ولا لا؟ بكيفكم شباب. مو انا راح شوف هسه انت مو كملت المقطع فيديو، قول لي انزل قول لي بالتعليق skin ك حلو ولا لا. مو شباب، اذا جبت نسبة يعني عدد لايكات، لا مو عدد لايكات، عفوا، يا اللي علق اكثر skin ك حلو معناها ابقى skin، اذا مو حلو اغيره. يلا شباب، مع السلامة. اقول شنو هاي؟ لا، وقف وقف وقف، ماكو مع السلامة. خليني نقلب الشاشة وبعدين نقول مع السلامة، لأن ما شفته والله. شباب اعذروني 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 اعذروني، بس اسعد. خلينا نشوف هذه هم باركور، لا تخبرني. wow شباب، ذني با شباب، ذني شباب، شوف ذني يا ابوي، وايد صعبة. يلا شباب، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة.